السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معنا في مجوهرات أحلام لبيع الذهب عيار 18 carats. كنتواجدوا في مدينة مكناس، ولكن كنعملوا لكم la livraison جميع المدن المغربية. اللي عجبته أي حاجة ما عليه تواصل معنا على الرقم 06 32 95 52 33. Donc ال live اليوم واعر واعر بزاف، فيه ميزات top، هميزات جدادين بثمن جد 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 منخفض، اقل من ثمن الهميزات. Donc بداو على بركة الله bracelet ديال التخرام. شوفوا التضخيم، شوفوا شوفوا شوفوا، مدوبل وخدمة هماوية. هذا فيه la taille ديال 6 ديال السنتيم، والميزان ديالو 23.55 غرام. قربوا لكم باش تشوفوا التخرام ديالو كيحمق. 23 غرام قلنا فاصلة 55، كيبقى لكم هدية بثمن ديال 560 درهم الغرام، كيجيب 1,064,000 ريال، 13,200 درهم. Donc هادي راهي البداية، ال live سخون، هميزات واعرين، كل دقيقة كتكون فيها هميزات top. وما تنساوش طومبولا غادي نديروها لكم ان شاء الله في التالي ديال الشهر الجاي. كاع الناس اللي غادي يتقداو معنا غيكونوا تا هما ان شاء الله مشاركين معنا في الطومبولا. Donc مرحبا بالجميع. كاينه شريتله ديال 3 هماويه، داكشي القديم وجديدة ما عمرها تستعملات، فيها الميزان ديال 34.75 غرام، 34.75 غرام، يعني تقريبا 11 غرام ونص في كل خيط، باش تعرفوا الثقل والصح ديال الذهب زمان. ها هي هادي باش تبان لكم مزيان. حتى هي خليتها لكم الثمن 560 درهم الغرام، la taille ديالها 5.6، كتجيب الثمن ديال 19,450 درهم، 19,450 درهم بالأورو، تقريبا هي 1945 أورو، وبالريال 1,189,000 ريال، 1,189,000 ريال، محسوبة ب56 أورو الغرام، 560 درهم الغرام، 11,200 ريال الغرام، فيها 34.75 غرام، la taille ديالها 5.6 مليمتر. Donc كنشكركم بزاف على الدعم، على les partages، على les commentaires، ومازال كنبسل عليكم ما تنساونيش ديما ب les commentaires والرأي ديالكم في les lives ديال مجوهرات أحلام، باش ان شاء الله ديما نكونوا متألقين ونكونوا في المستوى ديالكم ان شاء الله. Bracelet كيحمق عاوتاني جبتو لكم في الهميزات جديد. اول احسن حاجة عجبتني فيه هو le poids ديالو 16.80 غرام، يعني le poids ديال 3 ديال البراسليات ديال ال vis كاين في vis واحد، باش تعرفوا الصح اللي فيه وباش تعرفوه باللي راه عامر ومتين. 16.80 غرام، العرض ديالو تقريبا 1 سنتيم، 0.85، la taille ديالو 5.8، وكيبقى بالثمن ديال 9920 درهم، بالاورو تقريبا 992 اورو، وبالريال 198,400. شي حاجة التضخيم قربها لكم باش تشوفوا ال vis كيفاش عامل. وهادو د ال vis باش زوينين غير بكلينيكس، هانتوما شوفوا كي داير، غير بكلينيكس كيولي كيبري. Donc نكملوا معكم هميزات مجوهرات احلام من مدينة مكناس، بيع الذهب عيار 18 carats، وكنديروا لكم توصل جميع المدن المغربيه. ال live ديال اليوم واعر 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 واعر. الحمد لله ربي كيسهل لكم في هميزات كتستاهلوها في المستوى ديال المتتبعين. مجوهرات احلام، bracelet ديال الروزه بحجره خضراء في الوسط حره، bracelet اصيلي فيه 21.16 غرام، la taille ديالو 6 ديال السنتيم، وكيبقى لكم جديد. هادشي راه جديد، هادشي راه مجوهرات احلام هادي باش ديروه. ما كنشريو لكمش البالي وندوزوه لكم في الهميزات، ولينا نشريو لكم الجديد وكيدوز في الهميزات، عمرو ما تلبس، عمرو ما تلبس، جديد. كيبقى بثمن ديال 12,000 درهم، 1,040,000 ريال، بحال شاريه bracelet بثمن د البالي. في الشرا نقول لك شحال رابحه فيه، 21.16 غرام، على الاقل رابحه 120 درهم في الغرام، كتجي رابحه 2540 درهم، 50,800 ريال اللي رابحه فيه، بلا الربح bénéfice ديال مول الحانوت. الهميزات ديال مجوهرات احلام. وهادشي علاش كنبغيو نديرو لكم les lives، هذا هو الهدف ديالنا ديال les lives. حنا بعدا هذا هو le principe ديالي انا. Gourmette ديال 3 د اللويزات وغادا في la taille اللي بغيتو كنوجدوها من 17 سنتيم حتى 22 سنتيم. الثمن ديالها 1,070,000 ريال، 13,500 درهم. هادي par modèle فيها 3 د اللويزات، العيار ديالهم 18. Voilà هي هادي gourmette ولا في الاحلام عند مجوهرات احلام. شوفوا التضخيم بياسات، شوف على شوكه و pendentif، هادشي هماوي، هادشي ديال القصر، هادي خدمة ملكيه، حجيره في الخضر حره فيها. شوفوا تبارك الله، شوفوا تبارك الله. نعطيكم la taille لان الكاميرا بيناتها صغيرة، هي كبر من داكشي اللي كتشوفوا. فيها 14 سنتيم ونص، 14 سنتيم ونص على عين مسطرة. العرض 8 ديال السنتيم، فيها الميزان 58 غرام باش تعرفوا الذهب الاصيل، 58 غرام محسوبة لكم الثمن د الهميزات. جديدة عمرها تلبسات، جديدة تضخيم، السبيكه ديالها غليظة، 58 غرام كنقول لكم، كتبقى بثمن ديال 560 درهم للغرام، كتجي ب3,050,000 ريال، 3,050,000 ريال بالدرهم، 32,500 درهم بالاورو، تقريبا 3250 اورو. واش بديتو كتفهموا علاش مجوهرات احلام ديما top، ديما معاكم في المستوى، ديما كنجيبو لكم الجديد بهاد الهميزات هادو. نتوما كتعزلونا وكتخليونا ديما الفوق الفوق، وكتخليو المشاهدات ديالنا الحمد لله ديما طالعين. ما تنساوش معاكم les partages، les commentaires، واللي تفرج ما ينساش يخلي مشاركه. Donc جبت لكم gourmette ديال 3D، فيها سلسلة Chopard المتينة غليظة صحيحة، كيبقاو ب5400 درهم. ال gourmette مع الخاتم ب5400 درهم، 5400 درهم، فيهم الميزان ديال 9.5 غرام. Donc كيبقاو ب5400 درهم، 108,000 ريال بالاورو، تقريبا 540 ديال الاورو. شوفوا لي الهميزات، الهميزات، شوفوا عاوتاني على pendentif جبت لكم، شوفوا التضخيم. شوفوا مجوهرات احلام تالين غدا معاكم، جديدة jamais مستعملة فيها. شوفوا هي الصح، 21 غرام 99. La taille ديالها 11 سنتيم في الطول على 6 سنتيم ونص في العرض، وكتبقى لكم هميزه. الثمن ديالها 12750 درهم، 1,055,000 ريال. اورو تتبقى ب1275 الاورو. تبارك الله، خصها هي سي سلسلة مفتوله وتكون طويلة، اولا شي سلسلة الزريعه ولا شي سلسلة ال gourmette طويلة، وتبرعي لي مع راساتك. سلسلة Chopard مع les plaques، pendentif حريم سلطان، تضخيم الاعلى، فيها 9 غرام 05، وكتبقى بثمن ديال 5200 درهم، 104,000 ريال تقريبا، 520 الاورو. دوزو لكم هميزات وحده اخرين خويتمات بثمن جد مناسب. خاتم دلويزه في الروج العيار 18 ال carat المخرم كيبقى ب 3500 درهم، 70,000 ريال، 70,000 ريال. كنتمنى الجودة ديال التصوير تكون في المستوى. شوفوا العرض، وهذا الطابع 70,000 ريال، 3500 درهم. كاين هذا الشكل الثاني، هذا كانوا الناس اللي كيعيطوا له الطاولة، وكاينوا اللي كيسميوه السبوره، وكاين الجهة اللي عاوتاني كيسميوه الصندوق. كل جهة في المغرب والاسم اللي عاطين هذا الشكل ديال الخواتم. Donc حنا هنا في مكناس كنعيطوا له صندوق. هذا كيبقى بثمن ديال 64,000 ريال، 3200 درهم، 3200 درهم، 320 الاورو، 64,000 ريال. ما كنتشطروش في الذهب. شوفوا العرض ديال الخاتم، غادي عريض، وهذا الطابع. اجيو لي الشكل الثالث هو هذا. هذا كاينين اللي كيعيطوا له الصندوق، كاين اللي كيعيط له الطاولة. كل جهة عندنا في المغرب وتلقى اسم على الاشكال. تخرام، شوفوا العرض. هذا كيبقى لكم promotion، كان ب90 درنا له 80,000 ريال، 400 ديال الاورو، 4000 درهم. اللي بغاتو مرحبا. شوفوا على التضخيم، ندوزو شي حاجة artisanale. شوفوا على التخرام، هميزات الهميزات الهميزات الهميزات. شو عامر قفوله، ها الاول ها الثاني ها الثالث. شوفوا العرض ديالو، شوف فيه تبارك الله، فيه تبارك الله 45 غرام، 5 لا عين الشيطان، 45 غرام 67، 45 غرام 67، والنقش فيه غزال طالع، 45 غرام 67. La taille ديالو 6.2، والعرض تقريبا 3 ديال السنتيم. حتى هو جديد وكيبقى بالثمن ديال، فاجئكم الا حسبتو ثمن الكرام غادي تفاجئوا، كيبقى بثمن ديال 25600 درهم. الا قسمناها على 45.67 كيجيب 560 درهم، بحال كتخلصوا غير السبيكه ديال الذهب. 25600 درهم، 2,112,000 ريال، 2,512,000 ريال. بالدرهم 25600. نعاود نذكركم الثمن الغرام غير 560 درهم، فيه 45 غرام فاصلة 67، la taille ديالو 6.2 والعرض تقريبا 3 ديال السنتيم. ارى للتضخيم الروزة الحرة مع حجرة في الخضر، ضربوا على الروزة كي كتشعل، شو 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 ال reflet ديالها مع الضو كي كيعطي. روزة حرة bracelet raffinité فيه 23 غرام فاصلة 10 باش تعرفوا الصح ديالو. la taille ديالو 5.9، كيبقى لكم بثمن ديال 15750 درهم، 1.5 مليون و15,000 ريال، 1.5 مليون و15,000 ريال. هاد ال live هذا برعتكم براسليات ومازال الخير، وكاينين شويكات كيحمقوا يا سيدي. شوفوا على bracelet، شوف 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 شوفوا العرض ديالو، شوف شوفوا المشد الاول العريض، المشد الثاني والثالث، شوفوا على تخرام وجديد جديد. هادشي كنقول لكم جديد عمرو تلبس. bracelet العرض ديالو كتر من 3 ديال السنتيم، la taille ديالو 6.3، الميزان 36 غرام فاصلة 79، 36 غرام فاصلة 79، la taille ديالو 6.3، ولكن التضخيم كيبقى بثمن ديال 2,012,000 ريال، 20,600 درهم، بالاورو تقريبا 2060 اورو. شوف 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 الشاليني يا بابا. زوين عندك هذا وعندك هاد الشيء كامل زوين في الصراحة، صداع الراس. برعتكم هاد النهار هذا بصحتكم وراحتكم، مازال كاين الخير. ايوا فاش كيجي الخير كيجي بدقة وحده، نتوما خصكم تستغلوا. شوفوا على bracelet بحجيرات حرين في الخضر، شوفوا شوفوا ديك الصويري هذا، هاد الخدمة هادي يعني من العائلة ديال فضيلة هذا. شوفوا على التضخيم وهميزه. bracelet العرض ديالو 3.6، هنا الزواقات 3.6، الميزان القياس 6 سنتيم، الميزان فيه باش تعرفوا الصح الصم، هذا الصم فيه 36 غرام فاصلة 93، 36 غرام فاصلة 93، كيبقى ب21,800 درهم، 21,800 درهم، 2,036,000 ريال. هذا دابا عنده زوج، عندي خويتمات كيحمقوا. هذا فيه حجيره في الزرق، حجيره في الزرق حره. هذا 12 غرام فاصلة 36 اللي فيه ديال الذهب، وكيبقى لكم بثمن 7170 درهم، 7170 درهم. تضخيم هادشي ملكي وهماوي. حجيرة حرة في الوسط، خاتم فيه 8 غرام فاصلة 76، وكيبقى بداك الحجيرة الحرة ديالو. كيبقى غير ب110,000 ريال، 5500 درهم. حجيرة حرة 5500 درهم. شوكة هماوية، شوكة ديال العائلات الكبار. بالروزه حره وحجيرات في الخضر حرين. ها انت يلا هادي سكتاتني انا. عرفتي دوك الحجيرات من الظهر كيبانو كيشعلو، الحجيرات الروزه في الظهر كتبان كتشعل، الروزه في ال gris مفتوح، روزا diamant هادي كتسمى. فيها 3 باش تعرفوا 53 غرام فاصلة 66، وفيها 10 سنتيم في العرض على 11 سنتيم. واش كيبان لكم داكشي كي كيشعل ولا ما كيبانش؟ شوف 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 شوف. هادي كتبقى لكم بثمن ديال 30600 درهم، 3,012,000 ريال. المهم تيقلبي الصراحة تستاهل كتر. نعطيكم هي مثال، هادي شحال رابحين فيها الا شريتيوها. هادي دابا بالروزة الحرة، يعني الروزة الحرة هادي كدير دابا حاليا بالشطارة ديالي وكل شيء طيح على الأقل ب1050 درهم للغرام. ضربها في 53.66 كتجي 56350 درهم. إلا هي دابا محسوبة غير ب30600 تقريبا، ناقصة فيها 2,5 مليون ديال الشطارة. هادي فيها 2,5 مليون اللي ناقصة. هي هميزة 30600 درهم، 3,012,000 ريال. إلا مشيتي تخدميها sur commande 5 المليون والزايد باش طيح عليك بالشطارة. والله ما تلبسيها أقل من هاد الثمن. دابا هميزة شوكة باش ما تلفوش الثمن اللي داير لها 53 غرام فاصلة 66، 10 سنتيم على 11، الثمن ديالها 3,012,000 ريال. والله يجعل شي بركة. سنيسلة اللوبيا فيها 22 غرام فاصلة 47، الطولة ديالها 52 سنتيم. كتبقى لكم بالثمن ديال 1,056,000 ريال، 12800 درهم، بالاورو 1280 ديال الاورو، 1280 ديال الاورو، لانها ثقيلة 22 غرام فاصلة 47، الطولة ديالها 52 سنتيم. Alors بغيت ننصحكم، احسن حاجة نقول لكم في هذا ال live واحد النصيحة، ننصحكم واحد النصيحة بالنسبة للناس اللي كيبغيو يخبيو فلوس ديالهم في اللويز. دابا راه mauvaise affaire تشري اللويز ديال الفروج ديال 10 اللي دابا كيدير 70 66 الف ريال. دابا ولات، حيت هو القيمة ديالو دابا على حساب الثمن ديال الذهب في السوق خصها تكون القيمة ديالو 44 46 حتى 50 الف ريال، ولكن بما انه الطلب تزاد عليه بزاف ولا غادي وكيطلع حتى وصل دابا ل 70 66 68 الف ريال. لويزاد الفروج كتكون العيار ديالها 21 وكتكون الميزان ديالها 3 غرام و20. هادشي باش كنعرفوا لويزاد الفروج. اغلبية ديال الذهيبيه حيت العيار ديال 21 ما كاينش، كنشدوها كنعضوها. الا لقيتيها رطبه كتعرفيها راه 21، لقيتيها قاصحة كتعرفها 18. يعني الدب كل ما كان العيار ديالو طالع كل ما كيكون رطب وكيبدا يتفرتت. Donc انا كنصيحه، الا لاحظتوا راني وليت كندوز لكم هاد اللويزات هادو ديال 6 غرام، العيار ديالهم 22. هادو هما اللي دابا ديال التخبيه ديال الفلوس. وهاد العشية هادي راه كانت عندي الحاجة ونصحتها هاد النصيحة. حاجة بشرى معروفة عندنا في les social media بيبيش. 6 غرام و45، 6 غرام و40 تيكونوا فيهم. donc هادو 94,000 ريال، كتكون فيهم تصويره ديال الراس ب94,000 ريال. هادو اللي بغا تخبي الفلوس ديالها فيهم. وديت الفروج ب5000 درهم، اللي بغاتها مرحبا، حتى هي راه عندي. هاي هادي 5000 درهم، هادي 6 غرام و45. كاين اللي حسابهم هادي ديال 70 كنبيعها ب5، هادي ديال 5000 درهم فيها جوج د اللويزات ديال الفروج ديال ديك اللي كدير 70. يعني هادي دي اللويزات الفروج كتكون فيها 3 غرام و20، جوج فيهم 6 غرام و40. هي هادي العيار ديالها 22، الاخرى العيار ديالها 21، والاخرى غيطيحوا عليك جوج ب140. هادي كدي وحده ب5000 درهم، يعني شحال ربحتي؟ 2000 درهم، ورابحه un carat ديال الذهب. الاخرين 21 وهادو 22. donc هذه هي النصيحة ديالي اليوم ليكم، اللي بغات يعني كتشري باش تخبي الفلوس. هادو دابا هما اللي ولات فيهم تخبيه الفلوس، حيت الاخرين ولا عليهم الطلب بزاف وطلع الثمن ديالهم، وفي اي نهار يقدر يشيتي. يعني داير 70 يقدر يولي يرجع ب50، يعني ما بقاش عليه الطلب، الناس ما بقاوش كيطلبوه، يهبط يولي عادي. donc دابا نوريكم شويكات. هادي الشوكة الاولى la taille ديالها 5.2 والعرض 4.3، القطيب الغليظ. قطيب فيها القطيب الغليظ. هذا الثمن كتبقى ب4700 درهم، 94,000 ريال، 4700 درهم تقريبا 470 الاورو. وصيبت لكم الصغيرة ديالها هي هادي. هادي الصغيرة ديالها فيها la taille ديال 4.6، هادو كيمشيو par modèle، 4.6 على 2.8، وهادي كتبقى بثمن ديال 4000 درهم، 80,000 ريال. وكاين الموديل الثالث، هادي الموديل الثالث كتبقى ب2300 درهم، 2300 درهم، فيها 4 سنتيم ونص على 2.5. هادو بالنسبة للشويكات الصغيورين. ونكمل لكم الهميزات bracelet جديد، تخرام غليظ، ما نقول لكمش غليظ ونسكت، فيه 24 غرام .05، la taille ديالو 6 ديال السنتيم، العرض الزواقه سنتيم ونص، يعني شي حاجة باينة في اليد، سنتيم ونص. سنتيم ونص كتبقى ب13470 درهم، 1,069,400 تقريبا، 1347 الاورو. فيه 24 غرام .05، 6 سنتيم على الزواقة سنتيم ونص. شوفوا التضخيم عاوتاني، هانتوما شوفوا الفن، bracelet بالتخرام وحجيرات خضر حرين، 29 غرام .58، la taille ديالو 5.8، la taille ديالو 5.8، والعرض الزواقة 4 ديال السنتيم. كيبقى لكم هميزة واخا هو جديد بالثمن ديال 16,570 درهم، 1,031,400، 1,131,400 بالدرهم، 16,570 درهم. ما يعادل 1657 ديال الاورو. بصراحة الله اللي تفرج يخلي commentaire يقولنا كي جا ال live اليوم، وكي جاكم الاثمنه، وكي جاكم السلعة اللي دوزت لكم. هذا خليها عليكم تقولوا لنا في commentaire. شوف صبوره، هذا ماشي bracelet، صبوره تبارك الله عريض. هانتوما نوريكم في اليد كي كيجي. شوف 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 الدمليج من الداخل كي داير، من الداخل زوين، عاد على برا. اسمع ترطيق هاد المشد باش تعرفوا الصح. هاد ال bracelet هذا فيه 34 غرام فاصلة 94. شوف 34 غرام فاصلة 94. 34 غرام فاصلة 94. الزواقة ديالو فيها 3 سنتيم فاصلة 2 تقريبا، 3.2 العرض، و la taille ديالو 6.3. كيبقى لكم ب19900 درهم، 2 المليون قل 2000 ريال، بالاورو 1990 الاورو. شوفوا التضخيم، شوف هادشي غزال كيحمق. غير تكلوا على الله والله يسر لكم. gourmette باللويزة عيار 18 ال carat، هادي كتبقى ب12000 درهم. la taille اللي بغيتو كاينه مرحبا، من 17 حتى 22 سنتيم كتبقى لكم 1,040,000 ريال، 12000 درهم. وكاينه هادي اللي كبر منها، هادي فيها دواره كبار من الاخرى، ها هي هادي 12700 درهم، 1,054,000 ريال. finition تضخيم على première qualité، 1,054,000 ريال، 12700 درهم، تقريبا 1270 ديال الاورو. جبت لكم pendentif ديالها الكبيرة، فيها 6 ديال السنتيم فاصلة 1 في الطول، والعرض 3.2، كتبقى بالثمن ديال 4300 درهم، 86000 ريال. بالنسبة للحويلقات ديالهم الثمن ديالهم 7000 درهم، 140000 ريال. ما عنديش دابا، والخاتم ان شاء الله تا هو نوجدو لكم باش تكون ensemble كامل مكمول. شوفوا على هميزه، حلقات باللويزه الحرة ديال الراس، العيار ديالهم 21. donc بالنسبة لهاد الحلقات كيبقاو بالثمن ديال 5900 درهم، 118000 ريال. donc هاد اللويزات هادو محسوبين ب2500 درهم اللويزه، هادو ديال الراس ب50000 ريال الوحدة. والطبقي الذهب حسبتو لكم غير ب11000 ريال الغرام، غير ب550 درهم. donc المجموع كتجي 5900 درهم، 118000 ريال، 590 الاورو. وكاينين هادو باللويزه ديال 18، هادو الثمن ديالهم 2400 درهم، 48000 ريال، 240 الاورو. 48000 ريال. فنين. دابا غندوز لكم bracelet، هادو اللي كيمشيو par modèle. تبارك الله، غير الذهب وال doublage، خدمة ديال ال résine. هذا كيبقى بالثمن ديال 8400 درهم، 168,000 ريال. la taille ديالو 5.9، 5.9. وتادو بالزوينين، ما كيشدوش بعدا في الحوايج، وكتمسحيهم ها بكلينيكس، بكلينيكس كيوليو كيبريو. كيولي بحال عاد شريتيه جديد وجديد. 168,000 ريال. كاين عاوتاني هاد ال bracelet، هذا تا هو par modèle، هادشي ديال les moules، شكيلات ديال les moules، شكيلات الشيك. هانتوما تيفاني، هذا كيبقى la taille ديالو 6 كبيبر، وكيبقى بالثمن ديال 9600 درهم، 192,000 ريال تقريبا، 960 الاورو. ولكن راه يستاهل، لانه vraiment هاز الذهب و vraiment شي حاجة صحيحه يومية ما تزلعيهاش كاع من يديك. donc نذكركم بانكم كنتم مع مجوهرات احلام من مدينة مكناس، اللي كتعمل لكم la livraison جميع المدن المغربية. اي حاجة بغيتوها ما عليكم غير تواصلوا معنا على الرقم 06 32 95 52 33. خليو screen l'article اللي بغيتو وصيفطوها لنا على الواتساب، هكا باش كيسهل الخدمة. وما تنساوش les commentaires و les likes، وخليو الراي ديالكم، وما تنساوش تفعلوا الجرس وتخليو مشاركة. شكرا لكم على التتبع، وغنعاود نشكركم على 1000 like اللي دارت في اخر فيديو كان مسجل. فرحت بزاف، اول نوبه كنكملوا 1000 j'aime. donc قبل هذا الفيديو ان شاء الله ي dépasser 1000 j'aime ان شاء الله، ويكونوا يعني طموحات وحده اخرى. شكرا بزاف، والسلام عليكم.